هذه الهريسه وبزار، الفلفله حمراء، الكمون، الملح، قنور ديال البقري. غنضيفو هنا الخضر. عندي هنا القرعة محكوكه، عندي الفلفله حمراء، الفلفله خضراء، الفلفله صفراء، والبصل، وحبه بصل متوسطه مقطعه رقيقه، والجزر حتى هو محكوك. غنضيفو له التوابل كاملة. غنضيفو له كاس صغير ديال الزيت وغنديرو الكل يتشحر. وفي هذه الاثناء انا راني دايرة الماء يسخن باش غادي ندير فيه الشعرية الشينوا، ومن بعد غادي نصفيها ونقطعها رقيقه وغنضيفها للخليط بعد ما غادي تشحر لي. بعد ما درتها فوق النار غادي نضيف قطرات من صوص الصوجه، وغنخلي الكل يتشحر. الحشوه ديالي ها هي تشحرات صافي. دابا غادي نضيف ليها الشعرية الصينية بعد ما درتها في الماء طايب وطلقت راسها وقطعتها. غادي نضيفها هي وشوية ديال الربيع. هي غنخلط الكل وغنزيد لها الزيتون مقطع وغنخلط الكل ونمشي دابا نحضر العجين ديالي ونخلي هاد الحشوه تبرد. جينا دابا للعجين. خديت انا هنايا نص كيلو ديال الفرص الدقيق الابيض، وخديت زلافه ديال الفينو. خلطتهم كاملين مع شوية ديال البودره ديال الثوم، الملحة، ومعلقة صغيرة ديال السنيده، وشوية ديال الزيت. عجنت الكل، والخميره ما نساوش شوية ديال الخميره. عجنتهم وخليت العجين ارتاحت شوية وعاد شكلتهم هكا كويرات. غادي دابا غادي نشكلهم على شكل ملويات، وغادي ندير في الوسط ديالهم الحشوه وغندخلهم الفران. بقاو معايا ما تمشيو فين حتى نهاية الفيديو. دابا انا شكلت المليويات ديالي، غادي ندخلهم للفران ونرجع معكم تشوفوا الشكل النهائي ديالهم.